اللي بغى يشري دار من 20 30 مليون فوق نعطيو 7 المليون. انا اللي بغى يبني دارو في انلي في بودني بوميه انمزي بوتسري، هذا المغرب ديالنا، انا اللي بغى يبني دار انا كحكومة نعطيه ال plan فابور، نعطيه le topographique فابور، ونعطيه 20 مليون دعم من الدولة غير يبني دارو في هذه المناطق. الى عندنا جواب علمي لسؤال الهجره، l'exode rural، سؤال l'immigration à l'échelon international، الحراقه ديالنا، الهجرة الداخلية والهجرة الدوليه، تحفيز اقتناء السكن في المغرب المحطوط فوق اراضي السهول انتهاك جسيم للمقدرات الاستراتيجية ديال الدولة في اطار السهول، اللي هو الامن المائي، السيادة الغذائيه، la souveraineté alimentaire ديال الغدا. هل نبحث فعلا عن نموذج تنموي هائل منصف، ماشي لنا حنا كولاد؟